النهارده انا جاي اكلم حضرتك على حاجه مهمه جدا جدا. ناس كتير قوي لما حضرتك بتفكر في الاستثمار او حتى في السكن هيكلموا لك بلغه الانفستمنت ريشيوز اللي هي زي ايه الار او اي والار او اي والار او اي والكاب ريت واليونيك سيلينج بوينتس اند سو اون. حاجات كتير جدا جدا هكلم حضرتك عليها. برغم ذلك مش معظمهم اصلا هيبقى عارف الار او اي ده عباره عن ايه. يعني انت لو في اربعه قاعدين مع بعض وقلت لهم هي ايه الار او اي هتلاقي في اتنين اختلفوا مع اتنين تانيين، بس مش دي القضيه لان كده كده في الاخر هتتظبط يعني. القضيه بقى هنا محدش بيكلم حضرتك خالص على حاجه اسمها السي او اي. ايه بقى السي او اي ده؟ السي او اي ده اللي هو كوست اوف ان اكشن. ايه التكلفه اللي حضرتك هتتكلفها لو ما خدتش الخطوه دي؟ خلينا نفكر مع بعض. انت دلوقتي في اوفر مثلا كويس قوي نازل، الاوفر ده حضرتك ما لحقتوش، تمام؟ ما دي حاجه اسمها كوست اوف ان اكشن، انت ما خدتش اكشن. تكلفه ان انت ما خدتش اكشن، الاسعار هتزيد، الوحدات هتقل، والمقدمات هتزيد، والاقساط هتقل، فبالتالي هتكون اغلى عليك، فبالتالي الانفستمنت بتاعك هيكون اصعب شويه. فهتقولي طيب يا شريف ما انا كده كده محتاج وقت افكر عشان اعرف اخد القرار ده وانتوا كده بتستعجلوني. لا، انت حضرتك هنا مش محتاج وقت تفكر، انت محتاج حد يقول لك معلومه ادق. يعني انت حضرتك عاده العملاء ما بيبقوش محتاجين وقت يفكروا، ان هو كده كده اصلا مفكر، ولو ما كانش مفكر قبل كده ما كانش سجل على كامبين او ما كانش عرض اهتمامه ان هو عايز يشتري الحاجه دي قبل كده. الفكره كلها ان هو يبقى عنده معلومه كواليتي بتاعتها اعلى عشان تساعدك في اتخاذ القرار، وده اللي احنا بنعمله هنا. هي الفكره كلها مش في الوقت، كواليتي المعلومه. ميس اندرستاندينج محتاجين ان احنا نعدله. انت حضرتك ككلاينت بتقول انا عايز وقت، بس كبروكر او كسيلز المفروض يبقى عارف هو العميل مش عايز وقت، هو عايز كواليتي معلومه افضل واعلى تساعده في اختياره وفي اتخاذ القرار. ده حاجه كده انا بدردش معاك فيها، بس في حاجات كتير قوي اخطر من كده. في ناس تانية بتفكر في الموضوع كسعر. انا دلوقتي عايز سعر قليل. يعني انا مثلا عندي وحده ب5.5 مليون وواحده ب5 مليون، كويس؟ الاتنين في نفس المنطقه، واحده في شارع داخلي والتانية على شارع رئيسي. انا بدي حضرتك اكزامبل. اللي على شارع رئيسي دي بقول لحضرتك ان هي ب5.5، وحضرتك بتقول لي لا دي اغلى، انا شفت حاجه يعني تالت نمره او رابع نمره ب5 بس، فانا هروح لل5. حضرتك عملت حاجه دلوقتي خطأ كبير. لو حضرتك تعالى لي بقى بعد سنتين او 3 تعالى نشوف الشقه اللي ب5 مليون جنيه دي بقت بكام، والشقه اللي ب5.5 مليون بقت بكام. يعني هتقول لي ما انا هكسب برضو فيها، يعني ال5 مليون دي هتبقى ب6 مليون 6.5 مليون، تمام؟ خلينا نقول مثلا بقت ب7 مليون، وبعد السنتين 3 ال5.5 مليون اللي كنت بقول لك عليها اللي هي على شارع رئيسي دي بقت ب9 مليون. انت هنا ما كسبتش 2 مليون اللي هي من 5 ل7 مليون، ما كسبتهمش، لا انت خسرت 2 مليون اللي هي من ال9 لل7 مليون. فكر فيها كويس قوي. انت خسرت الفرق اللي ما بين وحدتك والوحدة اللي اتعرضت عليك، كان ساعتها فرق 500,000 ودلوقتي الفرق بقى 3 مليون ونص مثلا. فأنا بفكر مع حضرتك لازم يبقى معاك حد يكون استشاري قوي عقاري قوي في الماركت، علشان لما تيجي تختار حاجة تعرف ان انت تستشيره، تعرف ان انت هو وتسمع منه، ويقارن لك ما بين اكتر من شركة وشركة واكتر من منطقة ومنطقة وشارع وشارع حسب النشاط اللي انت عايزه. فالنهارده حضرتك تلقنا في اختيار البروكر بتاعك، وانا معاك دلوقتي. لو حضرتك شايف ان انا اقدر اساعدك رقمي ده موجود، كلمني وان شاء الله نوصل لافضل استثمار او افضل سكن يتناسب معاك ومع الاسره بتاعتك. شكرا.